السلام عليكم. كاين واحد الأسئلة واحدين كتبوا لي هكا، هيا بغي نجاوب عليهم. هذا واحد ماروكي قال لي حنا فايتينكم ب50 قرن ضوئية. 12 إلى 50 قرن ماروكي. اوكي، حنا déjà رانا في واحد القرن 21، هيا 29 قرن، هذا من جبته؟ تسمى ماروكي بكري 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 ماروكي كان ديناصور، كان ديناصور ومن بعد ولا dragon. ماروكي ولا dragon، من ديناصور ولا dragon، تحول هذاك ال dragon اللي يطلق النار. ايا ومن بعد طاحت به dragon، طاحت به ولا ماروكي. باش تقود كاع انا بطاش تقود علينا ماروكي. 50 قرن فايتين الجزائر ب50 قرن. والله ما على بالي بلي تا امريكاني ماروكي، ما على باليش بلي تا امريكاني ولا سويدوا ولا ماروكي. ماروكي مقود، قسما بالله ماروكي مقود. ممكن بكري كان ديناصور، ديناصور هو وحده في العالم في الكون قبل ما يزيد ادم. كان ديناصور، بعد ولا dragon، ايا طاحت بيه dragon، طاحت بيه بقى تقودت عليه ولا ماروكي. قود هذيك قود يعني. واه كاين الناس بزاف راهم يحكوا على مديوني، مختار مديوني من عينوه يضرب المطار Alger. بقرانيس راكم دايرين عليه حملة، حملة راكم دايرين عليه حملة. دوك هذا مديوني، مختار مديوني هذا جزائري، مختار مديوني algérien. ما جبناش من مش عارف من فرنسا ولا من امريكان ولا algérien ومولا حرفة، وهذيك هي بلاصته مديوني، هذيك هي بلاصته. ومديوني شحال غادي يقعد؟ عام، عامين، 3 سنين، ومن بعد يبدلوه. الا خدم قاعد، وإلا ما خدمش تاني هو حاب يخملوا له قشه. ومديوني ما جاباش تبون، بقاو ما تكذبوا، جابه ولد بن حموده، هذاك بن حموده تاع l'UGTA اللي قتل الارهاب في الثمانين في التسعينات. هذاك واه تبون عينه PDG تاع Air Algérie، وهو جاب مديوني، خاص مديوني دو اختصاص. انتم راكم طايحين عليه. ما قرانيش ما قرانيش. انتم في وقت بوتفليقه قضبتوا الجزائر، قضبتوها الجزائر، الجزائر قضبتوها. واحد يبلع الدلاع، يبيع الدلاع، ولا homme d'affaires. طحكوت طحكوت طحكوت. كان يبيع الدلاع، كان يبيع الخضرة، بفعل فاعل ولا homme d'affaires، عندها طيارة تدي وطيارة تجيبه. خانز ورقة ولا خانز ورقة من دراهم تاع الجزائر، من دراهم الشعب. هذاك حداد هذاك كان يبيع بوزلوف، يبيع الدوار الزفون بقرانيس، ولا يلعب بالدراهم، دراهم يلعب بالدراهم، ولا يتحكم في رئيس الحكومة، رئيس الحكومة يتحكم فيه. كاش كاع اللي يهضر، واحد ما هضر. هذاك علمي تاني مقرانيس، علمي علمي دراهم كبار، دراهم كبار لعب بيهم مقرانيس. والله العام اللي فات في جونفي كنت في تيزي وزو، كنت في مكودة، واحد صاحبي فوتني على الزفون وين يسكنوا هادو كاع، هادو الربايع ويحيى، هادو المقرانيس هادو. ولا طريق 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 ولا ما خادمينها. الدين وقيلة 300 مليار ولا 400 مليار دولار خونوها بالخزينة. طريق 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 تاع حومتهم وين يسكنوا، طريق والله ما خدموها. هاي جايين عند بديوني مسكين، بديوني عطاوه un poste، هذاك ال poste هذاك على عطاوه البديوني parce que كاين واحدين كانوا يخدموا في Algérie، كانوا يخونوا les moteurs، طيارة من تحبس يقلبوا les moteurs يخونوه. même هذاك ولد بن فليس داخل في هذه l'affaire، قلبوا عليه قلبوا عليه حكموا عليه. كانت كاينه خيانة في المطار، كانت كاينه خيانة خاص في المطار. كاين واحد les hangars وين يديروا révision تاع الطيارة قبل ما طير، يديروا révision، يديروا منها يديروا منها. اما كانت خيانة كبيرة، جابوا هذا مديوني حطوه تماك باش خيانة قلال. ماشي باش يقلع الخيانة كاع، الخيانة كاع عمرها ما تنقلع في الجزائر، غير باش يقلل من الخيانة. جابوا مديوني، ومديوني إلا خدم راه قاعد، وإلا ما خدمش ياه اسمه مديوني. ما لقيناش حنايا في لقيناه يغرس في البطاطا ولا لقيناه يلعب الضامة ولا. مديوني تاني إنسان مولا métier، إنسان كان طيار ويعرف هاد ال métier هذا، يعرف له. أيا جابوه خدم، خدم ما خدمش، أيا كابتك ولايتك. بصح مين لقيتوه من وهران مسكين راكم دايرين عليه حملة كبيرة. وهاد الحملة كبيرة شكون هما؟ هادو الناس اللي راهم يخونوا، اللي راهم يستفادوا واللي راهم يخونوا، هما اللي راهم يدمروا. كيما يدمروا بن سديرة يعطوه تشيبا ويقول له هضر على مديوني، يقربوا هذاك زيطوط يعطوه تشيبا يقول له هضر على مديوني. تا ردوه مديوني، ردوه إرهابي، ردوه إرهابي ولا على باليش هذا مش عارف. Algérien، algérien وعندها الحق باش يكذبها، وعندها التساوي في الفرص. الجزائر فيها التساوي في الفرص، ماشي مقرانيش اللي يكذب هذيك البلاصة، ما كاينش مقرانيش. مديوني عندها الحق يكذب هذيك البلاصة ويخدم. وسمعت الثاني الثالثة، سمعت هذا الخبر شباب، أنا déjà حكيته، اللي كذب لي يعاود يولي فيديو، مازال فيديوهات راهم كاينين. قلت لكم باللي سعدان مين جا من ليون ودار كسمو دار هذيك ال pro تاع pro CAN، pro CAF تاع المدربين، وجا برمادي وسلم عليه ودار السلام. ماشي هكا، كانت باينة بلي سعدان كانوا باغي يجيبوه في بلاصة برمادي. وانا حكيت لكم ما كان لا بيتروفيتش لا نيكوفيتش لا زيكتشوفيتش، ما كانش. قاس هادوك ما يجوش الجزائر، نتوما الكلاب، الكلاب وما يضربوكمش، نتوما مقرانيس، نتوما ما كاينش اللي يجي يضربكم. كيما نعرف كي بالماضي قبل وضربكم. ولا جاكم سعدان، جاكم سعدان والله الا درت لكم اغنية شابه تاع سعدان، اغنية شنو ديكم هاد الاغنية شابه. سعدان، سعدان من هو وصادي، حب كبير، حب كبير، حب كبير. ايوا ايوا هادي. حبيت انا نكبر معاك، خلقني رب العالمين. هذا سعدان، هذا سعدان مع صادي، مع الحاج. هذا معاه قيل 15 عام تاع تدريب، صادي مع سعدان. هذا سعدان، ها سعدان هو اللي يغني. عنده 88 عام. بلادك يا صادي، عيش بلادك يا صادي، فيك والله ما يسمع فيك صادي. فهمتوا ولا لا؟ هذا هو سعدان. حبيت انا نكبر معاك مع صادي، مع هو صافي باقي مخلوع انايا. مي جبتو سعدان، ايوا الشكام تاع حفيظ دراجي كي غادي يتلاقوا mais تصالحوا بيناتهم. صح في زوج ما خص، كي سعدان كي هذاك في زوج ما خص، عيطوا لهم ديروا لهم طابله وعشاء غادي يتفاهموا. مروكي تما، مروكي تاع مروك بعيدة على الجزائر 50 قرن ضوئية، 50 قرن، وحنايا انا عايشين في القرن 21، تسمى 29 قرن. وين مين جبتها؟ مين جبتها 29 قرن؟ تسمى كنتو بكري مرايك كانوا ديناصورات، كانوا بكري ديناصورات عايشين وحدهم ديناصورات. ايوا من بعد ولاو هذوك les dragons، dragons هذوك اللي يطيقوا النار. من بعد طاحت بهم، تقودت عليه مروكي، تقودت عليه مسكين dragon، ولا مروكي ولا عياشي ولا مخزني. مروكي كنت dragon بكري يا مروكي، مقود يا مروكي. شوف مروكي قسما بالله غادي نعاهدك، غادي نعاهدك من راك تقول باللي المروك fort على الجزائر منا، غادي اعطيني شويه وقت، غادي نجيب لك بالادله وبالدليل وبالارقام ماروك منا والجزائر منا، ايا ونشوفوا شكون اللي احسن في كل شيء. غادي في الاقتصاد، في التربيه، في النقل، في السياسه، في البوس اليدين، في الرجله، في التربيه، في كل شيء كل شيء كل شيء. غادي نديرو مقارنه، غادي نديرو مقارنه وانت تحكم ماروكي، انت تحكم شكون الاحسن. ماروكي اللي كان بكري dragon وكان ديناصور طاحت به وتقودت عليه، ولا ماروكي ولا algérien، algérien، فهمتني؟ ماروكي، اوكي.